نفديك سوريا، بالروح بالدم نفديك سوريا. عبد موسى الحسن، وجيه من وجهاء أبو عساف، نستنكر العدوان التركي على سوريا الحبيبة وندينه أشد الدين والهجمات الهمجية على أرضنا الحبيبة، أرض سوريا الحبيبة. الدول الخارجية تتدخل بهذا الموضوع وتحل لنا جماعة أردوغان وأمثاله. وحيي قوات سوريا الديمقراطية وحيي جميع الموجودين والرفاق، ونشكر قوات سوريا الديمقراطية. وكنا ضد الاحتلال التركي هذا بالكامل، لأنه أمن أماننا الحمد لله، استقرينا وخلصنا من داعش وغيره وغيرات، واستقرت سوريا على الأمان وقامت تصير أحسن يعني.